في سورة مريم في قصتها سبق أن ذكرنا ما حصل لها من اتخاذها مكان خاصا شرقي المسجد الأقصى، وما حصل لها من مجيء جبريل عليه السلام والنفخ في جيبها روحا من الأرواح التي أرسلها الله تعالى معه ليتخلق منها ولدا من دون أب، وأنها لما حملت ذهبت إلى مكان قصي عن أهلها، وأنه لما جاءها الوضع وأخذها الطلق اتكأت على جذع نخلة من شدة الآلام، وهي تقول بعدما وضعت: يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا، لصعوبة الموقف الذي ستواجه به قومها وسيواجهونها به، وكيف أنهم سوف يؤذونها باتهامها، وأنها تعجز عن إقناعهم بصدق حالها وبيان واقعها. فجاءها الفرج مما حملت به وممن حملت به. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. لما كانت مريم في ذلك القلق الشديد بعدما وضعت ناداها ولدها من تحتها، وفي قراءة ناداها من تحتها، وكلا القراءتين صحيحة. فناداها الذي تحتها أو ناداها ولدها من تحتها قائلا لها ألا تحزني. امرأة كلم وأول صوت تسمعه وهي في شدة القلق أن يقول لها ذلك الولد ألا تحزني. هذا مما يطمئن النفس ويخفف ألم المصيبة التي سيواجه بها صاحب هذه المصيبة من حوله ممن يكذبه ويتهمه بالتهم الرديئة. فهذا على خلاف ما اعتاده الناس، فلا يعرف أن الولد يتكلم ساعة ولادته، إنما يعرف عنه أنه يصرخ. أما أن يتكلم ويبشر ويطمئن أمه بهذه الكلمات فهذا أمر غير معقول. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. السري هو ساقية أو نهر بجوارها أو تحتها كان يابسا لا يجري معه الماء منذ مدة طويلة فتحول إلى نهر يجري. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. هذا ليس وقت جني الرطب وليس وقت إثمار النخل، ومع هذا تتحول هذه النخلة إلى نخلة مثمرة بثمر رطب صالح للجنة. يحتاج الأمر منك هز هذه النخلة حتى يتساقط. الذي قال لها وبشرها بهذا هو ذاك الولد الذي إلى الآن لم يرضع، وضعته الآن وإلى الآن لم يمتص منها الثدي.
فناداها من تحتها ما حملت وما رفعت إلى الآن إلى حضنها، فيطلق لها هذه البشارات ويعبر بهذا التعبير الذي يدل على ما وراءه من أمور أخرى ستأتي. قد جعل ربك سريا أي نهرا تشربين منه، وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جليا أي صالح للجنة. وهذا احتمال نمو التمر بحيث أنه لا يزال رطب وقد انتهى من مرحلة البسر، وهذا هو ألذ ما يكون عليه ثمر النخل. قال لها فكلي واشربي، كلي من التمر واشربي من النهر وقري عينا بولدك، لا تتضايقي ولا تتشاءمي ولا تخافي من القيل والقال. سيندفع هذا بأدلة وبراهين لمن كان له عقل أو عنده فهم، لكن مطلوب أمر معين تلتزمين به في هذه المرحلة في هذا اليوم حتى تطيبي وتبرأ من الآلام الطلق. فإما ترين من البشر أحدا لا تكلمين، إذا سألك، إذا قال لك من أين الولد، إذا اتهمك بشيء لا تردي عليه بشيء إلا بالإشارة لا بالكلام. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. كان من عادة الصيام عند بني إسرائيل أنهم إذا صاموا عن الأكل صاموا عن الكلام، فالصيام عن الأكل يتبعه الصيام عن الكلام، فالصائم يمسك عن الطعام والشراب والكلام. وهذه لن تقول لمن أتاها إني صائمة، وإنما تشير وتعبر بالإشارة عن أنها صائمة، وحينئذ لا مجال للرد عليكم لأنها صائمة فلا تكلم اليوم أحدا. كما مر بنا في درس مضى عن زكريا لما أنه سأل ربه العلامة التي يعرف بها أن زوجته حملت، قال إنك تخرج للناس تخاطب الناس بالإشارة وأنك صائم عن الكلام. فكذلك هنا جاء في حق مريم أن ولدها قال لها عندك الماء وعندك الطعام، وإذا جاء وعندك الولد افرحي، وإذا جاء أحد يريد أن يشوش عليك فأخبريه أنك صائم، لا مجال للكلام. فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. ليس فيه مجال للتفاهم ولا للأخذ والعطاء ولا للمحادثات ولا للإجابة على أسئلتكم التي تسألون بها من أين هذا الولد، هل هو من فلان، هل زنيت، من أين أتاك، ماذا فعلت، كيف بك، ونحو ذلك. لا ترد على أحد حتى تهدأ أوضاعك وتعود إليك صحتك بعد آثار الطلق الذي نالها من هذا الألم الشديد. قالت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك مع سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي
تجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. بعد أن انتهى هذا اليوم الذي كانت فيه صائمة وجاء اليوم الآخر، حملت ولدها وذهبت تحمله، ذهبت إلى قومها تحمل ولدها ليراه الناس ويراها الناس وهو معها، وهي في حال طمأنينة ويقين وشجاعة وراحة بال، فأتت به قومها تحمل هذا الولد. ماذا كان الموقف؟ قالوا عموم الذين رأوها، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا، أي بهتانا عظيما وأمر يفرع الأعراض وأمر يزعج الأسر وأمر غريب أن يصدر منك. هذا الأمر كيف يقع منك يا مريم؟ يا أخت هارون معروفة بالعبادة أنت، وأخوك هارون عابد صالح، وقالوا يا أخت هارون لأمرين أو لأحد أمرين، أنها في عبادتها تشبه هارون أخو موسى، ويقال لمن يشبه شخصا إنه أخوه، وقيل إن أخاها هارون لها أخ اسمه هارون من أهل العبادة والصلاح كهي، لأنها عرفت بأنها أعبد الناس في زمنها. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء، أبوك معروف بأصله وصلاحه وتقواه، وما كان يخشى الفواحش، وما كان يقترب من مواطن الريب. كيف تكونين أنت هكذا؟ وما كانت أمك بغية، أمك صالحة امرأة عمران، المرأة العابدة التي ندرتك لبيت المقدس، فأبوك كان رجلا صالحا وما عرف عنه السوء، وأمك امرأة صالحة وما عرف عنها البغي. كيف يقع منك يا مريم هذا؟ يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا، فأنت معروفة الأصل من الأب والأم، وسلسلة النسب معروفة ليس فيها إشكال ولا خلل، من بيت طهر وصلاح وتقى، فلماذا تعملين هذا العمل؟ هذا لسان حاله. لكن ماذا قالت له؟ فأشارت إليه. كلموا هذا الرضيع الذي ولد، فأشارت إليه، فاستهجنوها ونسبوها إلى السخف، قالوا إنها من استهزائها بنا وسخريتها بنا أن تطلب منا نكلم هذا الذي ولد الآن، هذا ما عرف في الدنيا كلها. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ تخاطبيننا وتقول نكلم هذا الذي ولد الآن وتفاهموا معه، هذا ما سبقت عليه أحد أن الولد الذي ولد الآن نأخذ معه ونعطي ونسمع خبره. لكنه ما انتظر عيسى عليه السلام، ما انتظر الأمر، أجاب وبادرهم بالجواب المحرج المعجز القوي. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. حينئذ اتضحت الحقيقة، الوضع غير طبيعي وغير مألوف، والحالة التي تتهم بها مريم ليست كما يظن الإنسان العادي. الوضع يختلف، والرضيع يتكلم ويتكلم بكلام أجاود الرجال لا يصل إليه بمثل ما وصلت إليه. إنه قال إني عبد الله، اعترف بأنه عبد لله جاء ليعبد الله وليعلم الناس العبادة لله. قال إني عبد الله، فأنا عبد من العبيد الذين خلقهم الله. وهذا رد على النصارى الذين يقولون إنه ولد الله وأنه ثالث ثلاثة، فهو يقول إني عبد الله لست ولد الله، وإنما أنا عبد نتيجة لروح أرسلها الله من الأرواح التي خلقها مع جبريل عليه السلام، فتلقحت بها أمي وخرجت على غير ما اعتاده الناس. وهذا أمر خارق للعادة وأمر معجز وفيه عظة وعبرة ورحمة للناس. إني عبد الله آتاني الكتاب، والمراد بالكتاب هنا التوراة، وذلك أنه تعلم التوراة وهو في بطن أمه كما ذكر ذلك بعض المفسرين. آتاني الكتاب وجعلني نبيا مرسلا لقومي يدعوهم إلى عبادة الله ويبين لهم الحق ويحقق كثيرا من المعجزات التي لا تعرف في وقتهم. فكان يحيي الموتى ويبرئ الأكمه والأبرص بإذن الله تعالى. آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت، فكل شيء أعمله أو أدعو إليه أو أحل فيه أو أشارك فيه يحصل فيه خير ونفع وبركة، ومن ذلك أمره بالمعروف ونهيه عن المنكر. وهو بهذا يعلمهم مهمته ورسالته، وهو لا يزال للتو ولد. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا، وهو عليه السلام حي الآن. عيسى عليه السلام رفع ما مات، رفع وسينزل في آخر الزمان ثم يموت بعد ذلك. فهو أوصاه الله بالصلاة والزكاة ما دام على قيد الحياة. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي. مر بنا يحيى وبرا بوالدي، هنا قال وبرا بوالدتي لأنه ليس له إلا أم. وبرا بوالدتي أي أنه يبر بأمه ويحسن إليها. ومثل هذا الكلام من أعظم الإحسان إليها، بل إنه عندما وضعته أمرها بأن تقر عينها وأن تأكل وتشرب ولا تحزن، وهذا من سابق البر، وما يتبعه كان أعظم. فقد كان عليه الصلاة والسلام بارا بوالدته محسنا إليها مدافعا عنها. ومن ذلك هذه الكلمات التي سمعتموها: وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. فهو ليس جبار، وإنما هو رحيم بالمؤمنين
داعيا إلى الهدى والصراط المستقيم، إلى توحيد الله والالتزام بأحكام الله، ولم يكن من أهل الشقاوة والمعصية، وإنما كان من أهل الطاعة والانقياد، فما كان شقيا وما كان عصيا. ثم أخبر بأن السلام حل عليه ويحل عليه في مراحله العصيبة الثلاثة: يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. فالسلام عليه يوم ولد، وقد ولد سليما سالما وحل به السلام، ولما جاءت يهود يريدون قتله وهم يتهمونه بأنه ولد زنا، وكان أحد الوشاة هو الذي وضع الخطة لهم، وكان يدخل على موسى ويعرف مكانه الذي يستريح فيه وينام فيه ويأكل فيه، فدخل هو والقتله على عيسى، فجاءه الخبر بالمؤامرة ونزل عليه الملك ورفعه من سماوة في الغرفة، وقلب الله صورة الواشي بصورة عيسى، فخرج على أصحابه وهو يقول: ما وجدت أحدا في الغرفة، عيسى غير موجود. قالوا: أنت عيسى. قال: لست عيسى، أنا صاحبكم الذي أتيت معكم أدلكم على مكان عيسى. قالوا: بل أنت عيسى، لأن صفات عيسى الخلقية صارت عليه، فأخذوه وقتلوه وصلبوه، ولهذا اشتهر عندهم الصليب وصاروا عبادا للصليب. والذين آمنوا يؤمنون بأن الله تعالى رفعه إليه وما قتلوه وما صلبوه، ولكن شبه لهم، بل رفعه الله إليه. فالله تعالى سلمه في مراحل أطواره عند الولادة وعند الوفاة، بحيث أنه يسلم من عذاب القبر ومن شدة الكرب الذي يحصل له عند القبر والحياة البرزخية، وسلام عليه يوم يبعث حيا في يوم القيامة، فهو ممن يسلم من العذاب. وهذه المراحل الثلاث كل إنسان سيمر بها ويكون في شدة وكرب، إلا من عصمهم الله وسلمهم، وعيسى عليه السلام منهم. السلام عليه كما أخبر هو يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. هذه المسائل التي ذكرها عيسى يخبر بها أقوامه ويدافع عن أمه ويبين سلامتها مما اتهموها به، تبرهن طهارتها وعفتها وسلامتها من ما قذفوها به وما اتهموها به من الأمور الرديئة. إذا تأملنا هذه الآيات وجدنا فيها المعجزات. فالأمر الأول الإعجاز في نفخ الروح في رحم مريم، والإعجاز الثاني هو أنها عندما وضعته وهي كئيبة متوترة الأعصاب ناداها من تحتها وأدخل عليها السرور وأعطاها التعليمات بأن تتوقف عن الحديث مع الناس حتى تعود إليها عافيتها ويهدأ روعها. والأمر الثالث هو أنه هو الذي تولى الجواب على فريتهم وسؤالهم وتهمتهم بأمه،
فهو الذي قام يدافع عنها ويبين نزاهتها وسلامتها مما يخطر ببال أحد من الناس. وهذا كله يدل على رحمة الله تعالى بعباده. وإذا لو قامت المرأة تدافع عن نفسها ما صدقوا، ولهذا اتهموها لمن كان يخدم في المسجد الأقصى معها وهو يوسف النجار، وهذا أمر إلى الآن يطمطن له اليهود. ومن المسائل في هذه الآيات هو أن الإنسان إذا عرف براءة نفسه من التهمة فلا يبالي بالناس، وعليه أن يدافع بقدر ما يستطيع من إيضاح الحقيقة، ولا بد أن تتبين الحقائق مهما قال الناس وافتروا، إلا أنها لا بد أن تتبين الحقيقة في هذا، بمعنى أن الإنسان إذا اتهم بأمر هو يعلم براءته منه فإن عليه أن لا يتوانى ولا يتساهل في الاستسلام، وإنما عليه أن يوضح بالأمور الشرعية الواضحة التي لا يكون فيها مجال للتهمة والتلبيس، ولا بد أن تتضح الحقائق. الأمر الثالث هو أن الله جل وعلا تكفل لمريم بتأمين الوسائل التي لا تستطيعها، وأمرها بأن تأخذ بالأسباب التي تستطيعها. كيف ذلك؟ بشرها ولدها بأن الله تعالى جعل تحتها نهر يجري وفوقها نخلة مثمرة. هذا تيسير الله ولا عمل للإنسان فيه. بقي أمر يحتاجه الإنسان إلى أن يعمله، هو أنها تحرك النخلة حتى يسقط الثمر، وتحريكها هذا فعل سبب، لكن كونها أثمرت هذا ليس فيه سبب لمريم، وإنما هو منحة من الله تبارك وتعالى، وهي لا تستطيع أن تعمل هذا السبب، فهذا السبب ليس في مقدورها. وأما السبب الذي هو في مقدورها فإنها أمرت من تهز النخلة حتى يتساقط الرطب. وهذا يدعونا إلى أن الإنسان مطالب بفعل الأسباب الشرعية، وأن الإنسان لا يستلقي على ظهره ويقول يأتيني رزقي ولو أنا لم أعمل الأسباب، وإنما أنت مطالب بفعل الأسباب. فالله تعالى أجرى لها الماء وأثمر لها النخلة وهو ليس في وقت الثمر، لأن هذا لا استطاعة للإنسان على فعله ولو عمل كل الأسباب. أما أن تغترف من النهر وأما أن تهز النخلة ليسقط الرطب فهذا فعل الإنسان مطالب به ليحصل هذه الأمور. فلا يأتي أحد ويقول أنا متوكل على الله لا أعمل بالأسباب. الذي يتوكل على الله لا بد أن يعمل بالأسباب، لا بد أن يجمع الإنسان بين التوكل على الله وفعل الأسباب المعتادة المنتجة لآثارها في العادة. ولا يقول الإنسان أنا أترك الأمر، أنا لا أريد أن أعمل، أنا أريد أن أغلق علي بابي ورزقي يجيني ينزل علي من السماء. هذا غير معروف في عالم الناس المعتادة. قد يكون في معجزات، لكن من يضمن أنك أنت من أصحاب المعجزات؟ ومن قال لك أنك من أصحاب المعجزات؟ ولهذا كما تسمعون يموت إنسان ما أحد يجي وتتعفن بالكفر. لكن لو أنه جاءه إنسان ودخل عليه لعرف أن هذا توفي وحمله وذهب به وغسله وكفنه وصلى عليه. كذلك هذه المرأة يسر الله لها أمورا لا استطاعة لها بفعل أسبابها،
ولما بقيت الأسباب التي يجب طاعتها أمرت بمباشرتها. الأمر الرابع هو أن الإنسان إذا كان ليس عنده القدرة على الإجابة الصحيحة فلا يتعجل ولا يتسرع. ولهذا قال لها ولدها: كلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. أنا الآن ما عندي استعداد أجاوب على الأسئلة لأن الوضع بالنسبة لي غير مناسب. هكذا. ولهذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم القاضي إذا كان غضبان أن لا يقضي. إذا كان الإنسان حاقنا أو حاقبا أو عند طعام يشتهي لا يذهب بالصلاة، يأكل الطعام ويقضي حاجته ولا يذهب بالصلاة. فأمرت بأن تؤجل التفاهم مع الناس والحديث مع الناس وهي في حال وضعها، لأنها في حال صحتها لا تسمح لها بالتفاهم مع الناس والأخذ والعطاء معهم. تنتظر حتى ترد على الناس أن تكون مهيأ للرد عليهم، وأن يكون عندك القدرة والاستعداد على الإجابة والإفصاح والتعبير الصحيح. فإذا كان الإنسان مرهقا أو متعبا أو مريضا أو نحو ذلك يؤجل هذا الأمر ولا يواجه الناس فينتج عن ذلك مكاسب لو أنه انتظر فيها كانت نتائجها أحسن. الأمر الخامس أن الإنسان إذا كان يعرف أن ما هو فيه من حال هو أمر سليم لا غبار عليه فيجاهد به ويظهره للناس ولا يخشى إلا الله تعالى. ولهذا لما أنها تعافت أخذت ولدها بشجاعة وخرجت إلى الناس وهي تحمل ولدها وذهبت به إلى قومها وهم ينظرون إليها جميعا، وما أخفت ولدها وما دفنته، وإنما ذهبت بولدها تحمله والناس كلهم ينظرون إليها ويشاهدونها ويطالعونها. ولهذا قال فأتت به قومها تحمله، ما قال فأتت به أمها أو أختها أو خالتها، بل أتت به قومها غير مبالية بما ينتج عن ذلك من أقوال، لأن عندها قوة إيمان وعندها وثائق تثبت صحة براءتها وسلامتها من الطعن الذي سيباشرونها به قومها. المسألة السادسة حرص الإنسان على المحافظة على عرضه وأصله واختياره لنطفته. وإذا أراد الإنسان أن يتزوج فعليه أن يتخير من البيوت أطيبها ومن الأسر أنزهها ويتعرف على أصولها وفروعها. ولهذا لما استكثر قومها عليها هذا الولد قالوا لها نعرف أبوك ونعرف أباك ونعرف أمك، ما عرفنا عليه شيئا هو محل للتهمة. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغية، إذن أصلك نزيه، أصلك طاهر من جهة الأب ومن جهة الأم. ومن هنا يأتي الاستكثار في اللوم عليها لأن أصولها طيبة. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغية. فلهذا يجب على الإنسان أن يتخير لنطفته. ولهذا قال نبينا صلى الله عليه وسلم تخيروا لنطفكم فإن العرق دساس. فالإنسان إذا أراد أن يخطب امرأة فليتعرف على أبيها وأصوله وأمها وأصوله لئلا يقع في عرق سيء
يكون يمتد أثره إلى أولاده. المسألة الأخيرة أن الإنسان إذا كان عنده أدلة قوية فلا يخفيها عند القاضي. إذا كان عندك شهود أو عندك وثائق أو عندك قرائن تثبت براءتك لا تتأخر في إظهارها. ولهذا قالت لهم أنا لا أريد أن أتكلم معكم لكن تكلموا مع الولد. فشارت إليه، أشارت إليه. هذا هو الدليل الذي يسكتكم ولا يجعل لأحد فرصة بأن يتكلم بالتهمة. وهذا كما ذكرت. لما أنه أجاب بجواب صار العقلاء كلهم سلموا وسكتوا وعرفوا حقيقة وأدركوا أن الأمر ليس كما يتبادر للذهن، وإنما هو أمر خارق للعادة وأمر معجز وأمر محير. فقبلوا ذلك وآمنوا وصدقوا. وأما أهل الأهواء فإنهم لا يقنعهم شيء، كأهل الأهواء في هذا الزمن. لو تقول لهم لو تطلعهم على الشمس وتقول هذه الشمس قالوا لا هذه لمبات غاز مولعة. فكذلك أهل الأهواء، وهذا هو ما تبناه اليهود، فقاموا مسرعين وناشرين لاتهامها بالزنا كما عملوا مع عائشة رضي الله تعالى عنها في قصة غزوة تبوك. هذه جملة من الفوائد التي تبين ما في هذه القصة من العظات والعبر والمعجزات، وهي أيضا دليل على صدق نبوة النبي محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام، الذي جاءنا بهذا الخبر من عند الله. جاءنا بخبر صادق متيقن ليس كعبث اليهود والنصارى بكتبهم، وإنما جاء بخبر صادق من عند الله جل وعلا لم يدخله تحريف ولا تأويل ولا عبث. نسأل الله جل وعلا أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وهمومنا وشفاءنا من كل داء. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا ووفقنا لحفظه وتلاوته وتدبره والعمل بما فيه على الوجه الذي يرضيك عنا نحن وذرياتنا وإخواننا المؤمنين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.